السلام عليكم في فيديو جديد. مرحبا بكم في قناة حرفية صناعية. اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا لكم ان شاء الله كيفاش تصاوبوا البيبان ديال الكوزينة profil الريف كيف ما تلاحظوا في الصورة. بلاصة فيها جوج بيبان بحال الشكل هذا. اول حاجة تنكون ناخذ العبار ديالنا، تنشكر كاع الناس اللي تابوناو معنا والناس الجداد كلهم مرحبا بهم، والناس القدام حتى هما اللي ما ابوناش تابونا. كما تلاحظوا خوتنا هنا كاين 86 في الواقف، كتلاحظوا الكادر ها هو. تنزيدو سنتيم ونص نبداو نقطعو في الطروفه الكبار ديال الواقف، وما نقطعو 4 الطروفه ديال الواقف ونقسمهم على جوج، نشدو جوج طراف غادي نديرو فيهم ال charnier. كما تلاحظوا واش تنطراسيو، تدخل بجوج سنتيم ونص تطراسيو، تتهود ب10 ولا 15 احسن لك. ال charnier تهود 15 من الطول و جوج سنتيم ونص من العرض، تتقب بحال الشكل هذا بهاد الميشه هادي. بعد ما تنتقبو تنركبو ال charnier ديالنا. هنا تنديرو la brosse تتمنع الحشرات باش ما يدخلوش للداخل. تركب اسيدي ال charnier بال rivet. ال rivet الا كنت متاكد من نفسك، واخا ركبتي بال rivet ما كاينش متاكد من نفسك، ركب الفيسات، ركب الفيسات تعرف راسك داكشي مزيان وتريقلو، عاد يمكن دير ليه ال rivet. المهم تابع الفيديو حتى الاخر ان شاء الله يكون مفيد لك. هذا الا كنت باغي تتعلم الومنيوم ولا باغي تشري، باغي دير كوزينه ولا باغا ديري كوزينه، غتاخدي معلومات من هنا. مرحبا بالجميع. كما تلاحظوا دابا خدينا 4 ديال الواقف، درنا فيهم جوج charnier وجله. حنا غنركبوا جوج اللي فيهم ال charnier دابا هما الاولين باش نقدروا نعبروا العبار ديال الطروفه الصغار اللي ناسين. كما تلاحظوا حنا تنديروا فيهم ال vis باش نقدروا نحولوهم الا كان شي مشكل. ال charnier من المميزات ديال هذا ال charnier انه هو الباب تيرجع بوحدو، تطلقو تيرجع النص ديالو. دابا تنعبروا العبار ديال النعاس، تنعبروا وتنقسمو على جوج، نحيدو واحد 4 الميني. كما تلاحظوا في الصورة انا قيدت العبار. دابا غندوزو ان شاء الله نقطعوهم، نقطعو 4 الطراف هذا نبداو الجميع ديالو. خوتي للاشارة انا ان شاء الله غندير واحد ال live، واللي عنده شي اسئلة ولا شي حاجة خليها ليا في كومونتيرات، وان شاء الله غنجاوب عليها في ال live، ولا غندير فيديو ديال الاسئلة ديال الاجوبة ديال الاسئلة ان شاء الله في جميع المجالات. القناة كيف ما هي معروفة عاد دايرة فيها بوليستير، داكشي ديال البوليستير وداكشي ديال الايبوكسي والالومنيوم، كل ما هو حرفي صناعي. كما تلاحظوا هنا في اللقطة هنا تنديروا les culottes باش نجمعو. كما تلاحظ 4 الطراف، تكون 4 الطراف كبار و4 الطراف صغار. دابا الان تنجمعو ب les culottes، ندخلو les culottes بهاد الطريقة هادي ساهل. المهم ركز مع الفيديو، ما تسرعش الفيديو باش تقدر تستافد منه. مرحبا بالجميع، دعم خوك بشي like، خاسر والو. يلا وركتي على ال like، شكرا شكرا. تعاون نشكر كاع الناس اللي تابوناو معايا والناس اللي تدعموني ب like وباشتراك وبالتعليق. خوتي كما تلاحظوا الفيديو، ركز مع الفيديو، البيبان تيتجمعوا بهاد الطريقة هذه. انت تجمع وتتاكد تتعرف بلي العبار صحيح، تضرب ليه ال rivet ديالو وتعاود تركب فيه الطاولة ديالو كيف ما غتلاحظوا معايا في الفيديو ان شاء الله. يعني ان شاء الله راه مازال غنلوح لكم واحد الفيديو ان شاء الله ديال الفيديو ديال pharmacien. ولي صاوب لا صاوبتي pharmacien راه تقدر تصاوب comptoir، تقدر تصاوب بلاكار، تقدر تصاوب اي حاجه. علاش انا اخترت pharmacien؟ لانه صغير وسهل في التصوير، هذا هو علاش. انا الالومنيوم راه بحال الكادر كبير بحال الصغير، وانما الصغير تيكون مزيان في التصوير، هذا هو اللي كاين. كما تلاحظوا البيبان هما تيرجعوا بوحدهم مزيانين، العبار داكشي هو هذاك. السي مصطفى قال لكم تابوناو، سمعتوه؟ واخا ما حيت لي الصوت تابوناو. مرحبا بكم. هنا تركبوا الفورميكا ابيض مع ال gris، جا زوين في الكوزينه. ان شاء الله غادي نلوح لكم هاد الكوزينة ان شاء الله. المهم تابعونا. خوتي بالنسبة للطريقة باش نخدم انا، راه كل واحد وطريقته، ولكن كاين اللي تيخدم بطريقة سهله، كاين اللي تيخدم بطريقة شوية معقده. اسهل طريقه هي اللي تنخدم بها انا، طريقه مزيانه. وبالنسبة لهاد بالنسبة les accessoires، انا غالبا نخلي ال client يختار البوانيات اللي بغا، وتا في ال charnière، وتا في مثلا بحال المجوره. لحت واحد الفيديو ديال المجوره، دخلوا تشوفوه. بحال حتى المجوره تيخليه يختار، كاين بالسكه بال bille، كاين اللي عاوتاني بداك ديال الحديد، كاين اللي كله عود. كل واحد واش تيختار، داكشي اللي اختار ال client هو اللي تندير انا. تنخير ال client، تنوريه 4 انواع ولا 3 انواع، وهو اللي تيختار. كيف ما تتشوفوني في هذا الفيديو هذا ان شاء الله البونيه تيختارهم هو، يختارهم هاد ال client ان شاء الله، اختارهم بوحدو. كما تلاحظوا نجمعوا بال rivet. ما تنساوش la brosse راه مهمة بزاف، تحبس الحشرات. كما تلاحظوا البوانيات راه فيهم الانواع، شحال ديال الانواع ديال البوانيات. هنا الفيديو وصل على النهاية ديالو. كنبغي نذكركم مرحبا بكم على سلسلة ديال الفيديوهات. اشتركوا معنا ودعمونا ب like، وان شاء الله مرحبا.